كيما قلت لكم، على بالي بلي تحبوا كي نقشر الخضر معكم ونقصر معكم ونفتح لكم قلبي. Bon، الخضار c'est très important pour la santé تاعكم. الخضار هما الاساس، هما الصح. الواحد كي ياكل الخضرة يرفد صحته ويكون en bonne santé. انا je vous conseille vraiment vraiment vraiment، كاع اللي راهم يتفرجوا فيا، de manger، يعني تولوا تاكلوا الخضر في حياتكم. انا au lieu ما نفورهم، ناكلهم مفورين مسوسين، نديرهم في طعام خير، يجوا بنان بالمرقه الحمراء هكا، الله الله، ندير فيهم cuisses. شوف الخضار اللي نحبهم انايا، شوفوا هذو هما الاساس. هاي لك la courgette، اللفت وزروديه والبطاطا ولوبيا ماشطو، كاع les légumes يجوا فيه كامل les légumes. Donc يا madame، vous profitez autant que راهي الشتا والبرد وكذا. حبيت ندير طعام اليوم، غدوه ان شاء الله ندير بركوكس تانيك بالخضار، بركوكس معمر بالخضار والعدس، ندير فيه كل.